Inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba. Allah, masyaallah. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. बहुत खूब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना लिलमुत्तक़ीना मफ़ाज़न وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله. बहुत खूब जी, बहुत खूब। माशा अल्लाह। जज़ाअ من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
يوم يقوم والملائكة صفا. لا يملكون منه خطابا يوم يقوم والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس سبحان الله. من شر الوسواس الخناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل